اجى علينا، فاجأنا بيه صراحة، عبر حدودنا وعبر مياهنا، طالنا 100 متر وظل يرمي علينا، ظل يرمي لازم، يعني صراحة تفاجأنا بيه. احنا ما مسوين شيء وما متجاوزين، ما عابرين على حدوده وما متعدين اي حدود. فاجأنا بالرمي اللي صار، حاولنا نشرد بس هو الزورق مالته سريع، اذانا صراحة بالرمي، رمى علينا. يعني انا هنا انصوبت، انجرحت بكتفي، وصاحبي انجرح بظهره، اجت طلقه بظهره، وحاليا يرقد بالمستشفى صار له 3 ايام. كم مصاب انتم؟ لحد عبد الان ما المهدي؟ مسوي له عمليه. كم مصاب انا انتم؟ انصابيت بكتفي وصاحبي زين. بظهره، والسايق طقت الطلقه بالزورق بالقارب وتاذت شويه عينه بالبارود. زين، انتم وين كنتم بالضبط؟ يعني داخل المياه الاقليميه العراقيه عبد المهدي؟ ما طوكم انذار؟ بالضبط. ما داخل طوكم المياه انذار الإقليمية مسبق؟ العراقيه. ما طوكم انذار مسبق قبل بدون لا اي انذار يباشرون بالرمي؟ مسبق، بدون علامه. استاذي، هسه انا اعرف اليوم اذا انا متجاوز او عابر الحدود يجي يبلغني اخلي المنطقه، اطلع برا المنطقه، او لا تدخل، لا تتعدى الحدود، مو يجي علي انا بمنطقتي ويرميني. زين، انا شاب اعزل، كل شيء ما عندي، لا عندي سلاح لا عندي شيء، مجرد صياد وشبچات. انا تاذيت، تضررت، ربعي اللي وياي تاذوا. صراحة تفاجئنا، حاولنا نشرد بأي طريقة ما قدرنا، زورقه كان سريع هو، ودخلنا بالكاسر، يلا حمينا ارواحتنا بالحجر مالت الكاسر. وصراحة ما اعرف، يعني لا والله ما ادري ايش اقول لك. بعدها هو القصة وين راح؟ هنا. بعدها وين راح؟ ورا الاعتداء؟ بعدها هو من شافنا من رمى علينا وخلص وشافنا انصابينا، افتر ورجع، طلع رجع للكويت. زين، ايش قد استغرقتوا وقت الوصول للمستشفى؟ بعد احنا من انصابينا جتنا الصيادة العراقيين اللي هم ربعنا، اخذونا وطبينا لهذه الكاسر، كاسر الامواج، للنقطة العراقية. طبينا كل احنا بينا تقريبا 30 زورق، وسعفونا حكومة الكاسر اللي هي الحكومة العراقية، سعفتنا واخذتنا للمستشفى. بس لحد هاي اللحظة لا شفنا تصريح، لا شفنا استنكار، لا شفنا اي نقطة، لا شفنا مسؤول اجانا، ما عدا النائب عبد الامير المياحي اللي هو حاليا جاي يطالب بحقوقنا. غيره لا محافظ، لا اسعد العيداني، لا اي بشر. ليش احنا مو عراقيين؟ ليش احنا، ليش هيك دمنا رخيص؟ واحنا ناس صياده، اذا اكو مشكله سياسيه فاحنا ما لنا علاقه، اذا اكو فد خلل امني احنا ما لنا علاقه، احنا ناس فقراء، احنا ناس على باب الله. ليش هذا التعدي على الانسانيه؟